يي شو رح تنبسطي، يي رح تطيري من الفرح، رح تطيري هيك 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 هيك. ليك عم برجف، ماني مصدقة. مين جوزي حبيب قلبي أنا؟ أنا. بضل يعمل لي surprise. ومين مرتي حبيبتي؟ أنا. مين حياتك؟ حياة مين قلبي. عمرك؟ حبيبي. إيه. بس لحظة. قولي. فينا نضل كل حياتنا هيك حب بحب؟ ما أنا ليش جاي لهون؟ لنبقى ونقضي كل حياتنا حب بحب وسعادة بسعادة. طب لك جمعة عم حرقصني، بدي أعمل لك surprise على فالنتاين، بدي أعمل لك surprise على فالنتاين. طب قلي شو هي ال surprise؟ ما رح أقول لك، ما رح أقول لك قبل ما يجي الدكتور، طولي بالك. طب خلص. bonjour. bonjour دكتور. وسهلا، اهلا اهلا. أهلين. اهلين، كيفكم؟ كيفك ماشي الحال؟ دكتور؟ كيف مدام؟ اهلا، bonjour. اهلين، اهلا. دكتور. إيه. إيه، خلاص شوي أهلا انبسطي. وسهلا. أهلا. دكتور، بتعرف نحن قاعدين على فالنتاين وكذا وهيك. إيه. بدي فاجئها لمرتي. اها. انتم بتعملوا هيدي العملية تبع تبع تكبير. إيه، تكبير. تكبير. ايه، إيه، بنعمل طبعا. تكبير نحن شو؟ لحظة دكتور. مشهورين فيها. شو؟ لحظة دكتور، تكبير صدر؟ ايه، تكبير صدر. ومين قال لك انه انا بدي اكبر صدري؟ انا عم بقول. انا مبسوطة فيه هيك. إيه، بس انا ماني مبسوط فيه من هيك. والله؟ لك إيه، روقي شوي، ما كيف ما بدي احس فيكي، كيف بدي احس فيكي؟ هيدي مشاننا، مشان انا وياكي، مشان نكمل حياتنا لقدام. والله؟ شفتي ما احلاكي؟ ايه، قبرني انا حياتي طلعت ما انت. عم تحس فيني؟ لا، انه يعني هيك شيء ومنه، بس هيك كثير بحس فيكي اكثر حبيبتي. okay. كيف؟ دكتور، إيه، نعم. بما انه بس كمان لانه فالنتاين، انا كنت عن جد راسي مطوش، مش عارفه شو بدي اعمل له surprise لجوزي حبيبي. إيه. انتوا هون عندكم بتكبروا ال ايه. لحظة. ايه طبعا. عن جد؟ مشهورين فيها. great، okay، هاي بتكون surprise. شو بدهم يكبروا؟ ها؟ لا لا، شو؟ لصير حس فيك اكثر حياتي. روحي ليه؟ لحتى ننبسط اكثر مع بعض. عم بقلبك. لحتى نصير مكفين حياتنا مع بعض. يخرب بيتك، هلا هيك صايرة؟ ايه هيك صايرة. والله؟ ايه والله، شو هال surprise الحلوة. لك شو قاعدك؟ لك شو بتمثلي علي؟ ايه. وايه روحي عني. ايه لك انا انت وصريخك بالليل لوين بيوصل؟ وظفك؟